ازيكم يا شباب؟ النهاردة نحل مع بعض model exam 2. Choose the correct answer. Question number 1. In the opposite figure, the air pump is used to supply the green algae with. عندنا في الفيجر هنا في light source، وأول ما نشوف اللايت نعرف انه يعني اللايت ومعاه جرين، الالجي لونها جرين، يبقى كده هتعمل photosynthesis على طول. يبقى كده الاير بامب هيدي الالجي دي ايه؟ اكيد هيديها كربون دايوكسيد، يبقى هنختار كربون دايوكسيد that is required to perform photosynthesis process اللي هي C. Question number 2. A woman suffers from general weakness, high rate of heartbeats and high respiration rate. On examining her blood picture, it's expected to find. هي قاعدة بتنهج جامد وعندها weakness، عندها ضعف وقلبها بيدق بسرعة، فعملت blood picture. blood picture ده بيبين اللي هو انت لما بتروح تعمل تحليل اللي هو CBC complete blood picture، ده بيبين red blood cells white blood cells platelets، وبيبين حاجات في المناعة وكده. فهنلاقي عندها ايه؟ هي قاعدة بتنهج ليه؟ عشان عايزة تاخد اكسجين وهي ما عندهاش، فعشان كده عمالة تحاول تاخد اكسجين كتير، عمالة بتتنفس اسرع وقلبها بيدق اسرع عشان بيحاول يودي الاكسجين للبادي كله، وهو اصلا ما فيش في عندها قليل الاكسجين. مين اللي بيشيل الاكسجين؟ هو الريد بلاد سيلز. فهنلاقي الاجابة C decrease in the number of red blood cells. مادام ما قالش infection يبقى ما تدورش على الوايت بلاد سيلز خالص. Question number 3. The amount of energy released from a molecule of fatty acid after completing Krebs cycle depending on all the following except the طيب ال amount of energy اللي بتخرج من Krebs cycle بتعتمد على ايه؟ يعني 3 ما عدا 1. ال number of acetyl groups resulted from its breaking down. أستايل جروبس يعني الفاتي أسيد ده هيتكسر وهيطلع أسيتايل جروبس، هي اللي هتروح يحصل لها هي اللي هتروح تدخل في كريب سايكل وتطلع الانرجي، فكل ما تزيد أكيد الانرجي هتزيد. number of carbon atoms which enter in its composition، واحنا قلنا انه الانرجي بتبقى متخزنة في البونز اللي هي between الكربون اتومز، فبرضو كل ما يعني النمبر ثابت بتاع الكربون اتومز اللي في الفاتي اسيد، بس قصده برضو انه كمية الفاتي اسيد اللي رايحة لكريبس سايكل دي برضو هتزيد، يبقى ما هو ده كده معناها number of carbon atoms which enter in its composition. C accomplishment of electron transport chain. طبعا الالكترون ترانسبورت تشين اول ما بيدخل فيها الناد اتش والفاد اتش 2 معناها ان هي هتطلع انرجي كتيرة، فده برضو بيأثر على الانرجي اللي بتطلع من كريبس سايكل، اللي بتطلع يعني من كل بعد كريبس سايكل يعني. number of coenzymes coenzyme A. هو coenzyme A هيدخل السايكل وهيطلع على طول، يعني هيحصل oxidation للبيروفيك اسيد، هيحصل oxidation للبيروفيك اسيد، يدخل الكوانزيم A يدخله بس السايكل ويروح طالع على طول يعمل اوكسيديشن تاني البيروفيك اسيد تاني، فمش انه يبقى فيه كتير يبقى معنى كده انه هيطلع انرجي كتير، يبقى الاجابة هتكون D number of coenzyme A. number 4. In the opposite figure, when removing a ring from a trunk of plant, which of the following is exposed to occur? ده البلانت وهو قطع جزء من الزايلم اهو باين cut ring of the trunk، وقطع جزء من الفلويم ومبين الزايلم، هو مشاور على الفلويم انه اتقطع منه جزء. الفلويم دايما بينقل النيوترينز اللي هي زي الامينو اسيدز والكربوهيدراتس، مش بينقل الووتر ولا المينرال سولتس، وعندنا 3 A و B و C فيهم ووتر وديزولفد سولتس او مينرال سولتس، دول تبع الزايلم ملناش دعوه بيهم، يبقى the answer will be D. amino acids and carbohydrates don't transfer to the roots. Question number 5. Which of the following reactions require the presence of carbon dioxide gas
اوكي light reactions only. light reactions ما كانتش اصلا محتاجة كربون دايوكسيد جاز. اللايت رياكشن كانت انه الكلوروفيل بياخد الانرجي يعمل بيها splitting للwater into hydrogen واكسجين وبيعمل بيها conversion من ال ADP to ATP. dark reaction، ايوه الدارك رياكشن كانت محتاجة كربون دايوكسيد عشان ال ATP والهيدروجين اللي خرجوا من اللايت رياكشن يروحوا يعملوا الهيدروجين يروح يعمل ريدكشن للكربون دايوكسيد جاز ويطلع جلوكوز. light and dark reaction كده دي مش هتنفع. glycolysis reaction، الجلايكوليسيس ما كانش محتاج اصلا كربون دايوكسيد جاز، ده جلوكوز اوكسيديشن مش محتاج. اوكي يبقى the answer will be B, dark reactions only. Question number 6. When staining a transverse section of a dicot plant stem with iodine solution, which of the following is expected to appear with a dark blue color؟ طيب ده طبعا سؤال يعني من اولى ثانوي وتانية ثانوي مع بعض. احنا خدنا في اولى ثانوي انه الستارش بيعمل positive color مع الايودين solution والبوزيتيف بتاعه بيكون dark blue. فهو حط ايودين solution على على section من الدايكوت ستيم، فلقى انه في جزء معين هو اللي stained with dark blue. طبعا الايودين solution لونه اورنج فالباقي هيكون لونه اورنج عادي. ايه المكان اللي هيكون فيه ستارش في الستيم؟ الزايلم فيسلز فيها water and mineral ions، الكامبيوم مفهوش ستارش ولا الكومبانيون سيلز فيها ستارش. الانرموست row of cortex هو الستارش شيث. ونرجع تاني للرسمة ال TS of the stem هنلاقيها في الدرس، هتلاقي مكتوب starch sheath أو endoderms اللي هي آخر row في الكورتكس. question number 7 ده لسه مجاوبين عليه في الإكزام اللي فات. the opposite figure illustrates the blood flow in the blood vessel. what does the plant number 3 represent? what does the part number 3 represent؟ في الإكزام اللي فات كنا مجاوبين على part number 1 وقلنا بنعرفه من الأروز اللي هي من from 1 to 2 to 3. البلاد بيمشي من الارتريز from the heart to all the body cells، يعني بيعدي في الارتري يروح على البادي سيلز كلها وبعدين يروح على الفينز. ففي النص هنا number 2 ده blood capillaries، فده خلاص هيعرفنا من 1 to 2 to 3 يعني من الارتري للبلاد capillaries للفينز. دي أول حاجة تعرفنا الباثواي إنه ده artery number 1. أو من البلاد بريشر اللي تحت ده أعلى حاجة في الارتريز وبعدين في البلاد كابيلاريز ويقل خالص عند الفينز يبقى يعني almost 0 أو 10. ف number 3 ده هيكون vein. question number 8. the ratio between the number of FADH2 molecules to that of the NADH molecules resulting from the complete oxidation of a molecule of glucose in aerobic conditions is respectively. طيب هو الفاد H2 بيطلع في السايكل كلها 2 بيطلعوا في كريبس سايكل، وكريبس بيطلع واحد بس في كريبس سايكل، وكريبس سايكل دي repeated twice for one glucose molecule عشان 2 pyruvic acid فيبقى 2، يبقى 2 فاد H2. كم ناد H بيطلع برضو للوان سايكل 10. خلاص بيطلع للوان جلوكوز موليكول بيطلع 10 في الكريبس سايكل. ف يعني في كلهم بيطلع 10. هيبقى 2 to 10 يعني نعمل لها simplification يبقى 1 to 5. question number 9. gallbladder was removed from a person. which of the following is expected to occur؟ الجول بلادر دي secrete bile juice، والبايل juice دي helps to digest الفاتس ومش digest يعني conversion from fats to emulsified fats to be digested. فكده هو مش هيقدر طبعا ياكل fats كتير. اللي هي B he can eat fats in small amounts عشان لسه في lipase enzyme ممكن يهضم الفاتس بس مش هينفع يبقى كتير. question number 10. from the opposite figure the phenomena by which substance A transfer is. طيب نبص على الرسمة هنلاقي عندنا cell wall وcytoplasm وساب vacuole، و A دي ماشية من السيل وول بتاع سيل للسيل وول بتاع السيل التانية. فهنا مش هتكون osmosis لأن osmosis دي لازم تعدي في الكورتكس والفاكيول، مش هينفع تكون osmosis ولا هينفع تكون diffusion، هتبقى imbibition.
ليه مش هينفع تكون diffusion ولا active transport؟ عشان هو مش جايب لي concentration، مش هعرف اقول يعني انه ده high concentration ولا low concentration. لكن اقدر اقول كويس انه ده imbibition علشان cell wall ده cellulose اللي هو colloidal in nature، عامل زي السفنجة، بيعمل imbibe للwater و increase in size و swell and increase in size، وده قايلينه في الفيديو. If we suppose that the cell storage for energy is 10 ATP, which of the following graphs represent the number of ATP molecules after the aerobic oxidation of glucose molecule with time؟ هي السيل أصلا كان فيها 10 ATP، والجلوكوز oxidation بيطلع about 38 ATPs، يعني المفروض يطلع 48 ATPs. طيب مش هينفع نختار B، تمام، ولا مش هينفع نختار B. ليه؟ لأنه احنا لازم نبدأ ب consuming 2 ATP، لازم يستهلك الأول 2 ATP اللي هما بيحولوا في glycolysis من جلوكوز لجلوكوز 6 فوسفات ده 1 ATP، ومن جلوكوز 6 فوسفات لفركتوز 1 6 دايفوسفات يعني كمان ATP. يبقى احنا كده استهلكنا 2 ATP كانوا موجودين أصلا في السيل. مين في أنهي جراف من دول مستهلك 2 ATP اللي هو A و D؟ طيب ليه نختار D مش A؟ عشان هنا الانرجي اللي produced تقريبا أقل، يعني 38 تقريبا 38، واحنا معانا أصلا في السيل 8 تانيين، فلازم تختار حاجة فوق 40. يبقى the answer will be D. The following figures shows some plant and animal cells after placing them into sucrose solution having different concentration, knowing that their osmotic pressure 0.5% the sucrose solution. okay. دول السيلز دول الاسموتيك بريشر فيهم 0.5%، وانا علمتكم انه احنا لازم اول حاجة نحسب الووتر كام. هما فيهم 0.5 واسموتيك بريشر معناها السكروز فيهم 0.5، يبقى الووتر فيهم 99.5. ماشي، حطوهم في 2 solutions. sugar solution 0.1 يبقى الووتر فيه 99.9. التاني sugar solution 1% يعني الووتر فيه 99. طيب بيقولك بقى انهي من دول صح، A ولا B ولا C ولا D؟ احنا يعني مش هنغلب نفسنا قوي، هنقول انه سيل 1 و 2 و 3 نقدر نحطهم في sugar solution في ووتر اعلى، لان هما هياخدوا الووتر بالاسموزز ومش هيحصل لهم حاجة. لكن سيل 4 و 5 دول animal cells هياخدوا الووتر بالاسموزز وهينفجروا. ليه؟ عشان يعني لما يبقى الووتر بره هاي كونسنتريتد ووتر اكتر بكتير، هتدخل جوه السيل وهتعملها رابتشر عشان مفيش سيل وول يحميها، هتفضل تشفط المية لغاية ما كلها تنفجر، فمفيش سيل وول يحميها. تمام؟ فمش هينفع نحط 4 و 5 في الشوجر سولوشن اللي هو 0.1 اللي هو 99.9%، ده مش هينفع خالص لانه هينفجروا. فمش هينفع تختار اي حاجة فيها 4 و 5 في الشوجر سولوشن 0.1 ده اللي على الشمال. يبقى هنختار A. سيل 1 وسيل 2 بص عليهم كويس، دول حطيناهم في مكان فيه ووتر اكتر ففضلوا اهم بشكلهم، او يعني يدوب اتنفخوا شوية، مش باين ان هم حصل لهم شرينكينج علشان الووتر دخلت جواهم من الهاي كونسنتريشن تو لو كونسنتريشن. طيب الشوجر سولوشن اللي هو 1% يعني فيه 99% ووتر، حطينا فيه سيل 3 و 5 فحصل لهم shrinking لان الووتر اللي جواهم خرجت، لان هم عندهم جوا 99.5% ووتر والسولوشن 99%، يعني هم عندهم ووتر اكتر، فالمية خرجت من جواهم لبره، فشكلهم اهو باين ان هم حصل لهم shrinking. المعاصر بقى مجاوب اجابات تانية، والله يسامحهم المدرسين قعدوا يفسروها، فاحنا مش هندخل في تفاصيل، انا ده رأيي واللي عايز ياخد بيه ياخد. Question number 13. Each 100 cubic centimeter of plasma contains an amount of protein which equals how many grams in normal person. دي يعني مش محتاجة calculation، دي نرجع تاني عادي جدا للدرس، هتبص تلاقي البلازما فيها 7% بروتين، فمش محتاجة اي calculation. في بقى سؤال تاني كان مغير الرقم اللي هو 100 cubic centimeter ده،
وقايل لك كام بقى بروتين. دي بقى تقعد تعمل كالكوليشن بقى للصبح يعني. وكان سؤال الصراحة بتاع واحد مستبح الصراحة، يعني كان سؤال عجيب جدا. Question number 14. Study the following graph which shows some products of aerobic cellular respiration reactions. Determine which reaction occur in cytoplasm of the cell. عندنا الجراف number of produced molecules على ال y axis وعلى ال x reactions، وفي ال green ATP وال red أو orange NADH والblue FADH2، وبيقولك أنهي واحد حصل في السيتوبلازم. نبقى متفقين ان اللي حصل في السيتوبلازم او السيتوسول اللي هو الجلايكوليسيس. الجلايكوليسيس ايه البرودكتس بتاعته؟ اللي هم 2 molecules من البيروفيك اسيد، 2 molecules من الناد اتش، و 2 molecules من الاي تي بي. مين هنا مطلع كده الحاجات دي؟ هي هتكون بي. طيب ايه ميس A و C و D؟ A ده مش حاجة، يعني مفيش ولا ستيج من الستيجز بتطلع 2 molecule من الناد اتش بس، مفيش. هي بتبقى ناد اتش ومعاها مثلا كربون دايوكسيد، ده ساعة البيروفيك اسيد اوكسيديشن قبل الكريبس سايكل. يعني مفيش حاجة بتطلع 2 ناد اتش بس. سي ده برضو مفيش حاجة مطلعة فاد وناد مع بعض، هي كريبس سايكل بتطلع فاد وناد وبتطلع ATP. فمثلا دي letter دي هيكون كريبس سايكل لانها مطلعة one molecule كريبس سايكل one cycle، لفة واحدة بس، مش للتو molecules بتوع البيروفيك اسيد. مطلعة واحدة ناد وواحدة فاد H2، ومطلعة واحدة ATP وواحدة فاد H2 وتلاتة ناد H. دي كده كريبس سايكل. يبقى الاتنين اللي صح عندي هنا B ودي، B جلايكوليسيس، دي كريبس سايكل، وهو بيسأل على اللي بتحصل في السيتوبلازم يبقى B. وطبعا مش هينفع اقول لك من اول السنة ما تحفظش وما تذاكرش والامتحان اوبن بوك والكتاب قدامك وانت تيجي عايز تفهم السؤال ده من مجرد ان انت سمعته من التيتشر. اكيد طبعا هتوقف الفيديو وهتجيب الكتاب حضرتك قدامك وتفتح كريبس سايكل وتبطئ كلامي شوية او تشوفه واحدة واحدة على الرسمة. انا عشان عارفاه فبقوله بسرعة، فمش هتقول ما فهمتش حاجة وتكتئب، لا بالراحة كده هتلاقي نفسك فهمتها على الرسمة تاني. Question number 15. Which type of food can be digested in both acidic and alkaline media؟ ده سؤال مباشر. احنا عارفين ان البروتين digested in the stomach acidic medium و in the small intestine في البارت اللي هو الديودينم alkaline medium. Question number 16. The blood vessel which contains the highest amount of glucose in human body is. The highest amount of glucose، لو رجعنا تاني للرسمة بتاعة السيركيوليشن في الليسون بتاع السيركيوليشن، هتلاقي ان الليفر connected مع الاستومك بهيباتيك بورتال فين، وبعدين يطلع من الليفر هيباتيك فين، فالاستومك connected مع السمول انتستين هيباتيك بورتال فين، ويطلع بعد كده هيباتيك فين. ففي الهيباتيك بورتال فين ده السمول انتستين مديه كل الجلوكوز اللي دايجستد مديه للليفر. الليفر بقى تتصرف فيه، تحول حبه لجلايكوجين وتطلع حبه للبادي. فانهي واحد مش يعني الحبه اللي هيطلعوا للبادي دول هيطلعوا through the hepatic vein. انهي واحد بقى هيكون فيه الهايست amount of glucose؟ هو الهيباتيك بورتال فين، مش inferior vena cava ولا pulmonary artery، مش دول اللي هيلخبطوني. انا دلوقتي بين السمول انتستين والليفر عند الهيباتيك بورتال فين وعند الهيباتيك فين. هو الهيباتيك بورتال فين هو اللي هيكون فيه highest amount of glucose. Question number 17. The green plants are similar to purple sulfur bacteria in the green plants in the type of chlorophyll in both of them. لا طبعا التايب اوف كلوروفيل كان مختلف، واحنا شفناه في الفيديو الشرح. كان في واحد بكتيريو كلوروفيل وواحد كلوروفيل A اللي احنا عارفينه. In the source of hydrogen required for carbon dioxide fixation in both of them، واحد جاي من ال H2S وواحد جاي من ال H2O، يبقى ده كمان غلط. C. dark reactions in both of them، الاتنين الهيدروجين بيروح ويعمل fixation للكربون دايوكسيد لجلوكوز، يعني بيعملوا reduction، فخلاص ده كده يبقى صح. D. secondary products of photosynthesis in both of them، واحد بيطلع سلفر وواحد بيطلع أكسجين، فده مش صح.
Question number 18. What are the types of food needed by person who practice bodybuilding? ده سؤال مباشر جدا وجه الأولى ثانوي في امتحان الترايل meat and juice. Question number 19. The following figure represent a part of a normal electrocardiogram for human heart. If you know that part B represents contraction of atria to pump the blood to the ventricle, QRS the contraction of the ventricles to pump the blood outside the heart, part C represent the secondary contraction of ventricle to pump the blood residues outside the heart. Which of the following diagrams represent a slow heartbeat rate? طبعا هو من غير الشرح اللي فوق ده كان ممكن نجاوب على السؤال ده بكل سهولة عادي جدا. slow heartbeat rate اكيد ابطأ واحدة في الرسمة اللي قدامي هي B. ده احنا حتى ممكن نرتبه اسرع واحدة D وبعدين C و A ده عنده مشكلة في ضربات قلبه يعني عنده disease لان واحدة غير التانية، فهي بي دي ابطأ واحد بيدق قلبه، فمش محتاج الشرح اللي فوق ده كله يعني، هو بس بيتوهك. If you plant normal plants in desert and small number of them adapted well with this environment, which of the following factors its increase leads to the adaptation of these plants؟ جبنا بلانت وزرعناه في الديزرت وشوية منه حبة طبعا ماتوا وحبة على ما يعرفوا يعملوا adaptation وعاشوا في الديزرت. ايه الحاجات الادابتيشن اللي خلتهم يعرفوا يعيشوا؟ tallness of vegetative parts of the plant، يعني الجرين leaves عنده كل الفيجيتاتيف يعني كل الجرين parts تولت، لا ده مش هيعمل له حاجة عشان يعيش في الديزرت. concentration of cell sap of root cells، طبعا الكونسنتريشن كل ما يعلى يعني السولتس عنده تبقى اعلى يبقى الووتر عنده اقل فيعرف يعمل absorption للووتر، والووتر طبعا موجودة في الديزرت بكميات قليلة، فعشان كده لازم يبقى الكونسنتريشن اوف سيل ساب عالية جدا عشان يابزورب الووتر كويس، يبقى هي بي. the shortness of root برضو ده مش حاجة، المفروض بالعكس الروتس تطول عشان تجيب الووتر من تحت خالص. the small volume of sap vacuole of the root، ودي غلط يعني مفيش الفوليوم بتاع الساب بتاع الفاكيول مش بيأثر على حاجة. question number 21. the highest value of blood pressure is at the highest value of blood pressure دايما عند المكان اللي طالع منه الأورطة اللي هو right ventricle، فالرايت ventricle ده هيكون contraction of the right ventricle، هو ده أعلى مكان في highest pressure عشان ده pump the blood to all the body cells. بعد ما بتقول انه ventricle ده highest place for blood pressure، تيجي عند الفالف وتعمل pressure اعلى شوية. ليه بقى؟ لان مثلا انت كأنك ماسك خرطوم مية، الخرطوم المية ده فيه ضغط مية عالي، اقفل بقى عند مكان كده كأنه مكان الفالف، اقفل عند مكان في خرطوم المية هتلاقي الضغط في المكان ده عالي جدا، فدايما عند الفالفز البريشر اعلى من الفنتركلز او اعلى من المكان اللي قبليه. خلاص فاحنا هنقول opening of semilunar valves، تمام؟ opening of semilunar valve اللي هي دي اللي موجود عند right ventricle. answer the following questions. question number 22. most of water that is absorbed by the plant evaporates. deduce what is the benefit from the small amount of water that the plant keeps. هو بيعمل transpiration البلانت فبيطلع ووتر كتير جدا، لكن بيخلي حبة في جزء من الووتر بيفضل ليه؟ علشان هو اللي بيروح للفوتوسينثيز بروسيس وتكمل بقى شرح الفوتوسينثيز بروسيس كلها، يحصل له سبليتنج والهيدروجين ده يروح يعمل ريدكشن للكربون دايوكسيد ونكمل. طبعا الامتحان مفهوش explain. explain the proteins that are produced by the plant cells to perform the required vital processes can't penetrate through their plasma membrane. احنا قايلين انه البلازما membrane دي semi permeable membrane، بتعمل allow لحاجة وكنترول حاجة وprevent حاجة. allow الووتر، كنترول المينرال salts وprevent large molecules زي البروتينز والكربوهيدرات والليبيدز. ف
بيقول they can't penetrate through the plasma membrane. هو ده الشرح اللي احنا قلنا، عشان هي prevent large sized molecules زي البروتينز. Question number 24. There is a reaction that links between the glycolysis and Krebs cycle during the cellular respiration. Illustrate the products of this reaction. في reaction قبل الكريبس سايكل على طول، يعني أول ما نخلص الجلايكوليسيس بيطلع عندي pyruvic acid 2 molecules. تروح على الكريبس سايكل في حبة كده قبل السايكل بيحصل اوكسيديشن للبيروفيك أسيد. الاكسيديشن بتاع البيروفيك أسيد ده هيخرج منه 2 NADH molecules 2 carbon dioxide molecules 2 acetyl coenzyme A molecules. هو ده الرياكشن اللينك. What is the difference between the blood capillaries that present in villi and that present in the alveoli؟ ده مشروح بقى في كتاب الإجابات، يعني رغي كتير، وأصلا مش حاسة ان السؤال مقنع يعني، بس هو هتلاقوه في كتاب الإجابات يعني. From the opposite figure determine the direction of the ink drop movement in the tube. طيب التيوب فيها substance which absorbs carbon dioxide، وفيها plant leaf، وفيها black cover و ink drop. اول حاجه نتكلم على البلاك كفر. مادام بلاك كفر مفيش لايت سورس، يبقى على طول تقول ان البلانت ليف دي هتعمل ريسبيريشن، وهتاخد الاكسجين اللي في التيوب، وهتطلع كربون دايوكسيد. الكربون دايوكسيد ده مش هيعوض نسبه الاكسجين الموجوده، بالعكس ده هيحصل له ابزوربشن بالسبستنس اللي موجوده على جنب دي، فهيقل الجاز اللي موجود في التيوب دي، هيشفط الانك دروب لجوه، فهنقول ان الانك دروب will move to inside. Explain why the substance that absorbs carbon dioxide is added. عادي بقى نرغي في أي حاجة، نقول to detect the presence of carbon dioxide أو to detect that the plant undergo respiration. أي حاجة يعني. Question number 27. The stomach has an important role in protecting the human body. How far this statement is correct? With explanation. Yes, this statement is correct. The stomach produces HCl which kill microbes. ونقول الفانكشن يعني بتاعة ال HCl، وأهم حاجة أهم فانكشن فيها إن هي kill the microbes which enter with the food. كده احنا خلصنا الموديل اكزام ده. في ناس سألاني على الPDF بتاع الموديل اكزام، هتلاقوه على الفيسبوك جروب. في ناس سألاني هو ليه الجروبس بتاعت الواتساب ما بقتش شغالة، عشان انا نقلت على جروبس تليجرام، لان هي بتستوعب عدد اكبر بدل ما يبقوا كذا جروب على الواتساب. وهعمل ابديت لليوتيوب channel واحط التليجرام في الاخر في about.